السلام عليكم. نكملو هاد التيب هذا. عندنا لا دوزيام طابل. قال لنا كريي لا دوزيام طابل اي نومي لا بارتي ماتيغ. نجيو هنايا كريي، قلنا كريي كريي هي كرياسيون دو طابل. كنديرو هنايا عندنا ريف ماتيغ، ريف ماتيغ ريف ماتيغ. عندي هنايا تيب تكست، تيب تكست اي 5 lettres format majuscule supérieur. La deuxième champ عندنا nom matière، nom matière. عندي هنايا type liste déroulante، type liste déroulante. Je taperai les valeurs souhaitées suivant. عندي هنايا arabe français anglais، arabe français français anglais. وهنا زايدين عندي دو ماتيغ على الطابل الاول، يعني غادي نمشيو وغادي نزيدوهم في الطابل الاول انفورماتيك اي ديسان. كندير سويفون وكندير تيرميني. هنا غندير اونغوجيستري من بعد ما طبيت لي شون ديالي تي ماتيغ. اوكي. الكليب بريمير قلنا على الاحسن نخلوه حتى الاخر وندير هنا فيرمي. هنا هاد الطابل هذا هو اللي خاصني فيه لي ماتيغ. هنايا راه قالوا لي في السؤال هنايا اجوتي لي شون ديبارتمون دو لا تي انسينيون دي ماتيغ كي مونك، يعني اللي باقي خاصين هما راه ديجا زدتهم هنايا. كتجي غير لهنايا لهاد الكريون هويا وكتبدا كتسيزي داكشي اللي غادي تزيد وكدير اوكي. دونك هنا غادي نجي نقاد هنايا نسد هاد الطابل ونقاد لهذا الفورمولير ديالو كريي بلو دو فورمولير اسيستون فورمولير. هنايا ما طلبوش مني شي زون دو ليستون، كندوز لي شون ديالي كاملين. سويفون سويفون ندير مثلا هنايا شي شكل، ندير مثلا هذا. وهنايا غادي نحيد هاد دي وندير بلاصتها اف، يعني فورمولير تيرميني. هنا الفورمولير ديالي راه باقي خاوي حيت مازال ما سيزيت والو في لي طابلو. غنجي لكري عاوتاني لا تخوازيام طابل. تخوازيام طابل فيه ريف امبلوا، ريف امبلوا امبلوا. تيب نيميرو اوتو، قلنا ديما النيميرو اوتو كنديرها في لا بروميير شون. عندي ايدي اونسينيون، ايدي هاد ايدي اونسينيون راه ديجا كرييتها في الطابل الاول، يعني خصني نحاول نكرييها كما كرييتها في الطابل الاول باش ما يخلقش لي مشكل الا بندير لي غولاسيون حتى في التيب دو دوني. يدي اونسينيو كرييتها في الطابل الاول النيميرو اوتو. هنايا النيميريك راه النيميرو اوتو النيميريك قلنا بحال بحال. اي لانديكسي افيك دو بلون. ديما هاد لي سكوندير هذاك اللي فيه الكليب بريمير كيكون سون دو بلون، وهاد ديما لو سكوندير ديالو اللي غادي ندير معاه الغولاسيون تيكون افيك دو بلون. يعني ممكن ندوبلي فيه لي مون. هذاك لا سون دو بلون اللي كيكون كليب بريمير ما يمكنش ندير فيه جوج الحوايج معاودين في نفس الحاجه. عندي هنايا ريف ماتيغ حتى هو راه ديجا كاين عندي في الطابل الثاني، يعني نعقل كيفاش كتبتو ريف ماتيغ. عندي هنايا تيب ديالو تكست او اون ماجيسكول اي طاي 5. هذاك الشيء نيت اللي درت في الطابل الثاني. ولانديكسي بطبيعة الحال افيك دو بلون. هنايا هذاك الاول سون دو بلون حيت هذا كيكون فيه الكليب بريمي غيعطيني اوتوماتيكمون سون دو بلون.
عندي هنايا nombre des heures par mois NB heures par mois, nombre des heures par mois. عندي تيب ديالها نيميريك، وقال لي هنايا في السؤال nombre des heures par mois ne doit pas dépasser 30 sinon message suivant s'affiche automatiquement. يعني ما يمكنش نسيزي فيه اكثر من 30. منين نبدا نسيزي ما نقدرش نسيزي فيه مثلا 31 32 الى اخره، 30 ولتحت. هذا الشيء اللي خصني ندير فيه هنايا. الا سيزيت 31 يافيشي ليا الميساج لا فالور دو تيتر inférieur ou égal 30. دونك هنايا كنجي الفاليد سي ها هي، وكندير inférieur ou égal 30 يعني أصغر من أو يساوي 30. إلا درت أكبر من أو يساوي مثلا 31 فما فوق، خصي أفيشي ليا هاد الميساج. هيا ميساج سي إيغور، وكندير لا فالور اش قالوا لي في الميساج؟ لا فالور دوا تيتر دوا تيتر 30 inférieur ou égal 30. هاد الميساج اللي خصو يتافيشا ليا. غنمشي للشون الاخر، عندي جوغ زون دو ليست غولونت اللي فيها كاع الايام ديال الاسبوع ما عدا السبت والاحد. جو طابوغي لي فالور سويتي، وكنعمر هنايا لاندي ماردي mercredi jeudi et vendredi. وكندير سويفون وكندير تيرميني. اخر الشون عندي نيميرو دو صال، تا هويا نيميريك، وقال لي تا هو ما يمكنش يفوت لا فالور 5، يعني يكون 5 او اقل، 5 او لا اقل. الا كان اكثر من 5 مثلا جا شي واحد سيزا مثلا 6 ولا سميتو، خص يعطيه الميساج لا فالور نون فاليد. كنجي قلنا لهنايا فاليد سي inférieur ou égal 5 يعني اصغر من او يساوي 5. الميساج لا يتافيش الا فتها فالور نون فاليد، وكندير اونغوجيستري لهاد الطابل ديالي. هذا اونغوجيستري هو تي امبلوا ندير اوكي. لي كلي بريمير قلنا حتى الاخر، وكندير فيرمي. نجي نجربو مثلا ديك اللي قلنا ما خصهاش يفوتها لينا. نجيو مثلا هنا النومبر دي زوغ ندير فيه مثلا 31 مثلا، وندوز باش ندير لي جوغ. خاصو يعطيني هذه هي لا فالور دوا تيتر انفيريور ايغال ا 30، يعني ما خصهاش تفوت ليا 30. هذا هو الميساج اللي خصو يطلع ليا الا سيزيت هنايا اكثر من 30 او الا سيزيت هنا اكثر من 5. غندير هنا فيرمي. حنا قلنا ما نعمرو حتى الاخر. نجي نصاوبو فورمولير ديالو اسيستون فورمولير. ندوز لي شون ديالي كاملين هنايا سويفون هنايا ندير او بلاصه تي، وكندير تيرميني. ها هو سميتو ديالي باقي خاوي. وهنايا غادي نجي ندير لي كلي بريمير و لي غولاسيون دابا. كنجي هنايا كندير مود كرياسيون لكل طابل. مود كرياسيون ها هي، هذا اوفرير مود كرياسيون. وكنجي هنايا كندير لي كلي بريمير. راه ديجا كنت درتو لهذا حيت كنت كندير بعد سميتو. هذا درت ليها هو الكلي بريمير. غنسد نجي للثاني تا هويا مود كرياسيون.
ندير ليه حتى هو كلي بريمير. قلنا الكلي بريمير ديما كنديرو في لو بروميير شون. كلي بريمير ها هو، وغادي ندير فيرمي، غادي يعطيني اونغوجيستري وي. هنا الطابل الثالث حتى هو مود كرياسيون كلي بريمير، كرياسيون كلي بريمير في لو بروميير شون قلنا اونغوجيستري وي وكنسد. هنا نجي ندير لي غولاسيون. لي غولاسيون راه ممكن نديرهم واخا ما عمرتش لي طابل ديالي انا. ها هما لي طابل ديالي، الشروط اللي فيه اللي كاينين راه كاينين. كاين لي كلي بريمير ها هما يا لي طابل كاع محيدين من هنايا من هاد لازون ها هي. و الشون راه نفس الشون، نفس الكتبه كيما مكتوب هاد الشون كيما مكتوب هذا، وكيما مكتوب هذا كيما مكتوب هذا. والتيب دو دوني ديالهم راه حتى هويا نفس التيب دو دوني اللي فيهم، بقى غير لا سيزي. يعني داكشي اللي كاين في هذا هو اللي خصو يكون في هذا، وداكشي اللي كاين في غيف ماتيغ هنا هو اللي خصو يكون في غيف ماتيغ هنايا. لا سيزي راه حتى نجي نسيزي راه بطبيعه الحال خص ضروري يكون داكشي كي بحال ما يمكنش نسيزي فيهم دي نومبر وما دي تكست او لا الى اخره. نجي هنايا نجر البريمير عند السكوندير ها هو لانتيغريتي ريفيرونسيال، وكندير كريي ها هو كيعطيها لي هنا. تاني تا هويا عند البريمير عند السكوندير، وكندير لانتيغريتي ريفيرونسيال وكندير كريي وكيعطيني لي غولاسيون ديالي باينين. اي بون كوراج.